السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجع لكم أبو مالك بطبخة جديدة وحلقة جديدة وفيديو جديد على أكلة طيبة تعجبكم، هي البرك بلحمة. فبيساوي أنا باختراع جيد وحلو يعجبكم. المكونات عبرك الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. الله يحميكم ويحمينا ويرزقكم ويرزقنا ويغفر لنا ويغفر لكم، قولوا آمين، ويديم نعمه علينا وعليكم، قولوا آمين. فشو بدكم نص كيلو لحمة مفرومة، بدكم شي 3 بصلات مفرومين، بدكم شي 5 بطاطات سلقناهم بعد ما قطعناهم وهرسناهم بهالمعلقة هي، هرسناهم. فاهمين شلون؟ وبدكم شو بدكم بيضتين، بدكم شوية بهارات تازة وبهارات ناشفة. فعندي أنا زعتر بري وبلدي، وعندي بصل ناعم، هدول بدي أحطهم. عندكم جوز الطيب شوية، عندكم سنين توم صغار طحناهم، عندكم ملح، عندكم شوية قرفة نحط، بدنا نحط كمان شوية كمون، بدنا نحط الخلطة السحرية تبعي أنا تبع 11 يلي فيها كثير شغلات، بدي أحط منها معلقة صغيرة. وبدكم الزبدة طبعا مشان دهن ورق البقلاوة أو رقائق البقلاوة، وندهن رقائق البقلاوة ونحن عم نلفها بمزيج من بيضة وحليب وزيت. بدنا نقلي بصلات، نحط التومات، حطينا لحمات، هذا بنحط لها جوز الطيب رشة، نحط كمون شوية رشة، ونحط قرفة كمان رشة، شوية ملح، ورشة من البهارات تبعاتي. فلفل. بس لتستوي بنضيف البطاطا ونخليها تبرد لحتى نحط البيضتين معهم. نحط لها شوية زعتر أخضر أنواعه حاجتها، نكفي تحتها. هلا نضيف البطاطا بعد ما هرسناها فعسناها، طبعا مسلوقة هي البطاطا. بدكم تحطوا لها شوية بابريكا بصيرها تعطيها لون على حمار، أو كركم. لا بردت اللحمة والبطاطا، هلا حطينا عليها البيضتين بعد ما خفقناهم، نخلطها كلها مع بعض. ولا يكون عندنا رقايق بقلاوة مفرودة وحاطين عليها مغطينها مشان ما تشفر، ولا بنلفها ونحطها بالصينية هي يلي دهنتها بزبدة. هلا بسفلها طريقة حلزونية، هلا برجيكم خطوة خطوة لا يكون فكرة. هلا هي بندهنها بشوية زيت أو زبدة قبل ما نحط عليها الرقايق. هلا حطينا عليها مزيج البيض مع الزيت والحليب معلقتين، ومدهناها هاي ورقتين فوق بعضهم، بندهنها هيك. إذا عندكم زبدة حطوا زبدة كمان بصير مثل ما بدكم. وهلا بنحط عليها مزيج لحمة مع البطاطا، هلا بتدوروها على حالها. انتبهوا الورق ما يشفر، شوي شوي. شايفين شلون؟ شوي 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 شوي. صلوا على النبي، قولوا بسم الله. بعدين بتحطوها بالصينية المدهونة، بسم الله الرحمن الرحيم، بتساوى حلزونة. شايفين شلون؟ ولا بتدهنوها بزبدة على وشها، وبتساوي مثلها. ونلف عليها حلزونة كمان. واحدة ثانية نلف عليها شوي شوي. دير بالكم طبعا لا تنسوا تدهنوا الورق بالزبدة. هلا بتاخذوه بتحطوه قدام أخوه، بتكملوا الدويرة. شايفين شلون؟ بدوروها هيك حلزون حلزون، بتجمعوا بدوروها حلزونات. واحدة ثانية ورقتين ومزيج البيض بتدوروها على حالها، بتحطوها قدام اختها حلزونة، بتتموا بتعملوا هيك لحتى يخلصوا كلهم. بتتنوا وشها كمان، بحطها بالفرن على 350 ل 35 دقيقة.
هي طالع لنا هلا البرك بلحمه من الفرن بعد 35 دقيقه. شايفين ما احلاها؟ بتاخذ الآن شوف منظرها ما احلاها. ان شاء الله شباب بدكم تدعونا. هلا رشيت عليها شويه زبده سايخه وهي سخنه من الفرن، وهلا بنقسم لكم اياها بنرجيكم اياها، وان شاء الله جربوها بيتكم تدعونا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احلى بقلاوه باللحمه.